غادي نعلمك كيفاش غتربح فلوس غير بالفوتوشوب من خلال دوره مجانية 100%. غادي نبداو من الصفر حتى نوصلوا لدرجة الاحتراف، وغادي نبداو ان شاء الله مع المبتدئين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، مرحبا بكم في قناة بالمهدي. الدورة خاصة بالمبتدئين، ولكن غادي نتعلموا فيها بزاف ديال المعلومات القيمة والطرق الحصريه للعمل عبر الانترنت. غادي تتعلم كيفاش تخدم بالفوتوشوب، غادي نتعرفوا على ادوات الفوتوشوب بالتفصيل، غادي نتعلموا نقادوا بعض التصاميم المطلوبة عند الشركات وعند الافراد في مختلف انحاء العالم. من بعد غادي ندوزو للمعقول الدولار، غادي نبيعوا الخدمة ديالنا في ارض الواقع، وغادي نبيعوا الخدمة ديالنا عن بعد في مختلف انحاء العالم بواسطة بعض المواقع المعروفة. كيفاش نقدموا الخدمة ديالنا باحسن طريقه، كيفاش نتعاملوا مع ال client، وكيفاش نكتبوا الثقة ديالو، وكيفاش نطوروا راسنا ونوليو حتى حنا freelancer. مستعدين؟ بسم الله على بركة الله. اول حاجة غادي نقوموا بتحميل الفوتوشوب، وقبل ما نقوموا بالتحميل غادي نمشيو ل l'ordinateur اللي كاين في ال desktop، وغادي نكليكيو باليمين ديال la souris وغادي نختاروا propriétés. من بعد غادي نتاكدوا واش عندنا 64 بايت ولا 32 بايت. الا كانت عندك 32 بايت غادي تدخل للرابط الاول اللي كاين في الوصف ديال الفيديو الخاص ب 32 بايت، نزل لتحت وكليكي على download، غادي تنتقل لصفحة اخرى وكليكي على click to proceed وغادي يبقى يتيليشارجا. والا كان عندك 64 بايت غادي تدخل للرابط الثاني ودير نفس الخطوات. تيليشارجينا الفوتوشوب، دابا غادي نانستاليوه عندنا في الحاسوب. اول حاجة حيد ال connexion من الحاسوب، ما تبقاش مكونيكتي، حيد الويفي من الحاسوب. مزيان، غادي تكليكي على الملف باليمين وغادي تكليكي على extract to portable Adobe Photoshop، خليه حتى يسالي. دخل الملف الاول، كليكي باليمين، كليكي على run as administrator، كليكي على extract وخليه كيتيليشارجا حتى يوصل ل 100%. كليكي على الملف الاول ودابا كليكي على Photoshop portable، وها هو الفوتوشوب تانستال عندنا. بالنسبة للفوتوشوب حاليا ما كيهمناش اش من version، المهم نبداو العمل، ومن بعد ملي نحسوا براسنا تعرفنا على البرنامج مزيان ديك الساعة نخدموا ب la version اللي بغينا. كاينين بزاف ديال الطرق لتحميل الفوتوشوب، ولكن حاولت انني نختار افضل طريقه اللي تقدر تكون مناسبة بالنسبة للجميع. بالنسبة لهذه الحصة كانت فقط لتحميل الفوتوشوب ونانستاليو عندنا في l'ordinateur. الحصة الثانية غادي نبداو نتعرفوا على الادوات الخاصة بالفوتوشوب مع طريقه الاستخدام. كنتمنى يكون الفوتوشوب جاهز عندكم في الحاسوب غدا ان شاء الله باش نطبقوا مباشرة جميع الخطوات اللي غادي نديروها في البرنامج. خوتي ما سخيتش بكم، الحصة الجاية غادي تكون شيقة ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله.